على رابطتين فيما يخص الجيدو. حسب المعطيات اللي عندي، المعطيات هي دقيقة ومؤشرة من طرف رئيس الرابطة، عندنا 11 جمعية عوض 10 جمعيات، وعندنا 935 رياضي منخرط عوض 1200. لا لا، 31 12 31 12 2023. الله يخليك، وما قاطعكش، خليه غير يكمل ومن بعد نعطيك كلمه، كاش مشكل. Le 31 12 2023 عندها 16 يوم الانخراط تاع الرابط تاع الانديه، عندنا 11 نادي عوض 10، والمنخرطين 935 نادي. فيما يخص الاطارات اللي راهي تشرف على تأطير هاد الشبان، كل جمعية راه عندها، كل نادي رياضي هاوي راه عنده الخط تاعه. و les tatamis، les tatamis c'est vrai، ما نقولش باللي عندنا نقص في les tatamis، نجمو نقول باللي عندنا نقص في المنشآت الرياضية بصفة عامة، ماشي غير التطامي. انا نشوف في ولاية عين تموشنت عندنا 4 salles omnisports par rapport la ولاية، la superficie تاعها، par rapport les دايرة اللي كاين، par rapport les sports اللي عندنا، les disciplines اللي عندنا، رانا ناقصين بزاف، mais الخير راه جاي ان شاء الله. فيما يخص الدوجو، راح ندرسوا الوضعية اذا كان من الممكن نديرو دوجو بلا مزيتي وبلا مزيته واحد، parce que كيما قلت على بالنا بلي الجيدو الى على الدوجو تاعه، هذه كيما قلت القاعده. Le tatami professionnel راح يكون ان شاء الله un tatami professionnel يكون خاص بالمنافسات الرسميه، لكن التدريبات راح يكون في tatami à 5 centimètres، un tatami ordinaire à 5 سنتيمتر اللي تطلبها رياضة الجيدو، 5 سنتيمتر، وهي اعلى dimension اللي تكون في الرياضات على مستوى البساط. الكاراتيه والتايكواندو يسحقوا بساط صغير في la dimension عليه، mais تاع 5 ينجمو يترينو فيه كاع les disciplines. حنا غادي نجيبو تاع 5 باش كيما يقولوا يكون هذا البساط لما ينحط في اي قاعة تنجم كاع الرياضات تتريني عليه. غادي كاين des créneaux، دروك نتبعوا على حساب les infrastructures اللي راهم عندنا، نديرو des créneaux en collaboration مع l'OPOW et مع les clubs اللي يكونوا affiliés، يكونوا ثاني معتمدين قانونا. هنا نهضر beaucoup plus على les clubs، parce que apparemment شاشة نسقموها، هذه ماشي مشكل. كاين رابطات راهم دايرين انخراط تاع جمعيات ماشي تاع نوادي. من نشوفوا القانون الاساسي عليها، من نهضر على الهيكله اللي هضر عليها السيد الرئيس، الهيكله تاع الرابطه، نبدو بالانخراطات، نبدو بالهيكله الاداريه، نبدو بوضع تحت التصرف. عندنا مديرية الشباب والرياضه، عندنا اطارات الحمد لله، عندنا des conseillers، des conseillers principaux، des éducateurs ثاني principaux اللي نجمو نديروهم تحت تصرف الرابطه، هما يكونوا في الميدان التقني ويكونوا كما يقول لك مساعدين للمكتب التنفيذي، لانه كما هو معلوم المكتب التنفيذي للرابطة بما فيه الرئيس c'est des bénévoles، ما غاديش ينجم يكون في la ligue من 9 تاع الصباح ل 4 تاع العشيه، c'est des bénévoles اللي كل واحد وين خدام. Mais من عندي انا الكادر تاعي نحطه à la disposition de la ligue، هذا الكادر عنده un créneau de travail تاعه، plutôt ال créneau تاع هذا عنده exemple entre 18 et 24 de travail par semaine. من ندير انا وضع التصرف في الرابطه، نعرف بلي راهي محلولة ونعرف بلي النوادي كما يقول لك من يجوا باش نخرطوا ولا كاين واحد اللي راه تما sur place، parce que كاين ثاني اشكال في الرابطات، على بالنا la subvention شوية صغيره، ما تنجمش كيما نقول لك elle peut pas recruter déjà secrétaire، القانون يمنع باش دير recrutement. C'est-à-dire دروك كيما نقول لك كاين اللي يكون هناك تنسيق ما بين مديرية الشباب والرياضة والرابطات، ماذا بين الرابطات تكون مهيكله بصفة قانونيه، وحنا رانا هنايا نديروا les demandes تاعكم، نشوفوا les cadres اللي عندنا في n'importe quelle spécialité، exemple judo، karaté، natation، n'importe quelle spécialité، نبعث لكم اطارات au moins واحد على حسب ما يقول القانون الاساسي، لانه القانون الاساسي لكل الرابطات يختلف من رابطه لرابطه، مش كما الاندية الرياضية. الاندية الرياضية عندنا 1574 يتمشوا به، لكن الرابطات الولائيه كل رابطه وعندها القانون الاساسي اللي approuvé à partir de 2015 من الجمعية العامة الاستثنائية للاتحاديات، parce que خرج le statut تاع les fédérations en décembre 2014، وكل اتحادية دارت le statut type تاع les ligues de ولاية تاعها، ligue de région. نتبعوا شي يقول القانون ورانا هنا نعاونوكم، ماشي مشكل. هذه من ناحية باش نديروا هيكله تاع الرابطات، باش نجموا كما قلت البرنامج اللي يكون من المكتب التنفيذي والبرنامج اللي يكون دايرة رئيس. المنتخب، لانه رئيس المنتخب قبل ما ينتخبوا عليه عنده برنامج العمل تاعه تاع 4 سنوات. احنا ماذا بينا هذاك البرنامج نجسدوه على ارض الواقع. كيف نجسدوه؟ نحط لكم كيما نقول لك un cadre تاعنا اللي يكون تحت تصرف رئيس الرابطه، avec un programme، avec كيما نقول لك une décision d'affectation، ماشي مشكل. يبقى لنا كل ثاني الرياضة المدرسيه. الرياضة المدرسيه، الوضعية الاداريه، ماذا بينا.